هيدا الخميس. اوباما بيحضركم شيء؟ بعتقد عم تحكي عن خالد الهبر. ليش نازله فيه؟ عاشقة الورد. ليك ليك الضحكة، شايف زياد؟ بدها تفل هيئتها. عيدة صبرا، شو المشكل؟ خدني معك وديني ع شارع الحمرا، خدني معك تحلالي بالحمرا السكرة، نشرب كاس. بعدنا مع رابعة الخميس بعد الأخبار على الجديد. نحكي عن القصايد.